السلام عليكم خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات داخل الوطن وخارج الوطن، سعيد بلقياكم. كيف ما شفتوا السلطات المغربية منعات الاعتكاف في المساجد، وخرجوا الناس هنا في المغرب، في بعض المناطق في المغرب، وخرجوا الناس من المساجد بالقوة، وهذا استفزاز للمشاعر ديال المسلمين ديال المغاربة. علاش؟ لان هذوك الناس في العشر ايام الاخرى ديال رمضان تيعتكفوا في المسجد، تيبقاو غير على الذكر وصلاة النوافل وقيام الليل، وكينقاطعوا عن الدنيا. فالعشر ايام الاخرى ديما هذه معروفة عندنا من بكري، ملي كنا صغار وحنا كنشوفوها. وما منعاتش الدولة، ما منعاتش الاعتكاف في المقاهي ولا الاعتكاف. انا كندور في الليل اليوم كندور في الليل في مدينة سطات، ومشيت للحديقه ديال الخزانة البلدية، لقيت الظلمة كنسمع الشطح والرديح. تدخلت وسط هذيك الظلمة هذا، لقيت الشباب بان كيضرب في الكمانجه والبندير والطعاج وناشطين مع راسهم، وحتى شي واحد ما تكلف معاهم. هادو ما تمنعوش، كيمنعوا غير الاعتكاف في المساجد. يعني الدولة كتمنع الرذيلة، كتمنع الفضيلة وكتشجع الرذيلة. امالين الرذيلة ما كيدوي معاهم حتى شي واحد. راه الفقر استفزاز المشاعر ديال الفقراء، zéro تعليم، zéro صحة، الفساد بجميع انواعه، البطالة، الهشاشه، هادشي راه كله استفزاز المشاعر ديال المغاربة. حنا مع الدولة، حنا مع الدولة، الدولة ما كايناش معانا، حنا ثابتين على المبادئ ديالنا، الدولة ما ثابتاش على المبادئ ديالها وعلى الواجبات ديالها. باش نكونوا واقعيين، لان شي ناس جاو عندي قالوا لي قلبتي الفيستا، اعلى من قلبت هاد الفيستا، قال لك انتقدتي هذيك المسيرة، وانا معلومة غادي ننتقد المسيرة. لا استفدنا حنا من هاد المسيرة، وراني عطيت الحل. جيو تناقشوا معايا، اللي بغى يجي يتناقش معايا مرحبا به. قال لك لا قلبتي الفيستا، لا سيدي راني ما قلبتش الفيستا، راني كنتقد كلشي. انا عيبت على الزفزافي، على الدخول ديالو للمسجد بهذيك الطريقة، وكنعيب على الدولة، على السلطات المغربية اللي منعت الاعتكاف وبهذيك الطريقة، وخرجت الناس من المسجد وبهذيك الطريقة. وكنعيب حتى على جميع الصحف وجميع اللي ما تكلموش على هذه المسالة، وما دواوش مع الناس اللي معتكفين في دور الدعاره. لان كنشوفوا دور الدعاره العام كامل، هادو راه 10 ايام في رمضان، العشر ايام الاخرى د رمضان. اما الناس اللي معتكفين في دور الدعاره وفي les boîtes de nuit وفي هذوك الخمور وفي المجون وفي السهرات اللي ديما حنا عندنا السهرات، ديما السهرات، هادشي ما تمنعوش الدولة، كتمنع الاعتكاف في المسجد. يعني المظاهر ديال الاسلام كتحارب فيها الدولة. باش نكونوا واقعيين، انا راه ما قلبت لا فيستا لا والو، راه ما عرفتش منين جابوا هاد الفكرة ديال قلبت الفيستا. راه غير شي ناس ما عجبوهمش هذاك الفيديو، واللي بغى يجي يتناقش معايا يجي عندي مرحبا. يتلاقى معايا في الزرقاء يقول انت قلبتي الفيستا، باقي لابس حوايجي الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله.